الرحمن الرحيم. يا أمة محمد، يا شباب أمة محمد، دير تستغيث، الأطفال يستغيثون. 10 حتى من الأطفال من 3 ساعات لم نستطيع إخراجهم، قربان الموت، قربان الأسد. تحصد الأرواح في مدينة دير الزور. وين النخوة؟ وين الأمة؟ وين الإسلام؟ إحنا بنات أمة محمد، نساء أمة محمد تستغيث، بنات أمة محمد تستغيث. وينكم يا أهل النخوة؟ وينكم يا أهل القرى؟ يا شباب أمة محمد بكل مكان، نحن نستغيث يا الله، نحن نستغيث، فهل لنا من مغيث؟ لا تردون على حكام العرب، كلهم خونة، كلهم باعونا. احنا بنات أمة محمد، أعراض بنات أمة محمد يستغيثون. يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله. بآليات بسيطة نقدرنا ننقذ 10 أطفال تحت الأرقام، نقدرنا ننقذ. شوفوا كل هالشباب، نخيرة ما في عندنا شباب، بس نريد ناس تعيننا، نريد مال، نريد سلاح، نريد معونات تكفي بيتهم استحوا على حالكم، استحوا على شرابكم يا حكام العرب. بنات أمة محمد تنتهك أعراضهم، حسبنا الله ونعم الوكيل. تنحر النساء والأطفال بالشوارع، ينحرون الشباب بالشوارع. الشيعة اجوا، الحرس الثوري اجى على الدار. وينكم يا أهل القرى؟ لا قاعدين تخدمون الأمجحة. وينكم؟ أمن تبعتونا الإصلاح آمن. شكون تستنون؟ لا تشوفونا مجردات بالشوارع، لا تشوفونا بيتركون أعراضنا الآمن. لا هذا السكوت حرام عليكم. قتلى بالمئات وجرحى بالمئات، وما في كادر طبي. والله العظيم يا أطباء دير الزور راح تتحاسبون، أقسم بالله راح تتحاسبون. والله العظيم راح نعلقكم قبل ما صاروا أزلامه. أقسم بالله العظيم أسماءكم مسجلة والتاريخ مسجل، والكل يشهد عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل عليكم يا حكام العرب. يا بالسوم عليكم، ما بيكم نخوة ولا بيكم حمية ولا بيكم يقول لا واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأنتم يا مجاهدين الأمة، وأنتم يا شباب الأمة. الرحمن الرحيم. يا أمة محمد، يا شباب أمة محمد، دير تستغيث، الأطفال يستغيثون. 10 حتى من الأطفال من 3 ساعات لم نستطيع إخراجهم، قربان الموت، قربان الأسد. تحصد الأرواح في مدينة دير الزور. وين النخوة؟ وين الأمة؟ وين الإسلام؟ إحنا بنات أمة محمد، نساء أمة محمد تستغيث، بنات أمة محمد تستغيث. وينكم يا أهل النخوة؟ وينكم يا أهل القرى؟ يا شباب أمة محمد بكل مكان، نحن نستغيث يا الله، نحن نستغيث، فهل لنا من مغيث؟ لا تردون على حكام العرب، كلهم خونة، كلهم باعونا. احنا بنات أمة محمد، أعراض بنات أمة محمد يستغيثون. يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله. بآليات بسيطة نقدرنا ننقذ 10 أطفال تحت الأرقام، نقدرنا ننقذ. شوفوا كل هالشباب، نخيرة ما في عندنا شباب، بس نريد ناس تعيننا، نريد مال، نريد سلاح، نريد معونات تكفي بيتهم استحوا على حالكم، استحوا على شرابكم يا حكام العرب. بنات أمة محمد تنتهك أعراضهم، حسبنا الله ونعم الوكيل. تنحر النساء والأطفال بالشوارع، ينحرون الشباب بالشوارع. الشيعة اجوا، الحرس الثوري اجى على الدار. وينكم يا أهل القرى؟ لا قاعدين تخدمون الأمجحة. وينكم؟ أمن تبعتونا الإصلاح آمن. شكون تستنون؟ لا تشوفونا مجردات بالشوارع، لا تشوفونا بيتركون أعراضنا الآمن. لا هذا السكوت حرام عليكم. قتلى بالمئات وجرحى بالمئات، وما في كادر طبي. والله العظيم يا أطباء دير الزور راح تتحاسبون، أقسم بالله راح تتحاسبون. والله العظيم راح نعلقكم قبل ما صاروا أزلامه. أقسم بالله العظيم أسماءكم مسجلة والتاريخ مسجل، والكل يشهد عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل عليكم يا حكام العرب. يا بالسوم عليكم، ما بيكم نخوة ولا بيكم حمية ولا بيكم يقول لا واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأنتم يا مجاهدين الأمة، وأنتم يا شباب الأمة.